عليكم بنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا معايا هذا الفيديو هذا. اليوم بغيت نشارك معكم نهاري كيفاش غادي يدوز ان شاء الله باذن الله. اول حاجة هي الغدا ديالي، سمحوا لي ما شاركتش معكم فطوري، ما كنتش عواله ندير هذا الفيديو. صافي البنات، هنا من بعد ما قديت هذيك salade fruits خليتها في الثلاجة، وهنايا جبت هاد القطيبات هادو. درت فيهم شي وحدين، درت فيهم بولفاف. كان عندي الكبده، كانت عندي من العيد هي والشحمه، ايوا هذاك القليب وداك الشيء الاخر راه حطيته هكاك. المهم نسترجعوا ديك الريحة والجو ديال العيد. صافي، وكنت غير بوحدي انا وولدي اللي غادي نتغداو، يعني ما كاينلاش ندير شي حاجة اللي هي كثيرة. صافي، هنايا تشهيت حتى هادو ديال la dinde، الصدر ديال la dinde، قلت علاش لا ما نديرهمش حتى هما. راكم عارفين الغدا كيبغي الواحد ياكل يشبع النيت، حيت هادشي فاش كيتشوى كيرجع قليل. وصافي، بالنسبة لولدي درت ليه الكفتة حتى هي غنشويها ليه، حيت هو ما كياكلش la dinde والقطبان ديال الكبده. ايوا صافي، هذا ما كان البنات. وهنا البنات درت salade كما العادة اللي مولفين معايا، راكم عارفين الشلاضه اللي كتجي مع الشوا. هنا كاين خيزو والخيار، درت معاهم الخل والزيت والملحه والبزار. و صافي البنات، هي راه غير طلقات هذاك الماء ديالها، عرفتوا الخيار راه كملوا غير ما. صراحة هاد الشلاضه كتعجبني بزاف، حتى هي فيها مطيشه والبصله والخيار والخس مع نفس يعني الخل والزيت والملحه والبزار. صافي، هذا ما كان البنات، هذه هي غديوتي. ودرت هذاك salade fruits، صراحة ما كليتوش، خليته البنات غير حتى العشاء ولا من بعد. ايوا صافي البنات، هنايا كانت العشية، كانت جات عندي اختي ولادها. صافي، هنايا كنت كنشارك معكم الكاسكروط اللي وجدت. المهم انا وجدت مسمنات، وجدت البغرير حتى هو، نسيت ما شاركته معكم حتى الاخر، عاد تفكرت طحت الميده، عاد تفكرت البغرير ومصورته باش نشاركو معكم. هاد المسمنه البنات راه صدق ليا زوين، وكنت فسميتو هذه بالنسبة للبنات اللي ما عارفينش الطوراق ديال المسمن، الا غادي تورقوه وديروا ليه هذيك السميده الرقيقة ولا الفينو، خلطوا معاها سميتها مايزينا، النشا ديال الذرة، راه كيجي غزال في الطوراق البنات، كيردو مورق مزيان. صافي، هنا البنات راه فاش تفكرت البغرير راه جبتو صورتو مع وصورتو لكم كما كتشوفي، مثقب وزوين وصدق ليا رائع. غادي نشاركو معكم ان شاء الله الطريقة ديالو. البنات كان هذا هو الكسكروت ديالنا. هنايا البنات كنا دينا الدراري يلعبوا في واحد السيرك حدايا، غير حدايا ديناهم. ها نتوما كي كتشوفوا هادشي راه غزال لعبوا مزيان. ومن بعد مشينا للمرجان، غنشارك معكم لقطات من مرجان. ايوا احنا البنات دابا هنايا في مرجان، شاركت معكم هاد اللعيبات فاش كيديروا الفاكهة والقطاني، صراحة غزالين، داروهم جداد في مرجان، يلا اول مرة نشوفهم انا، زوينين. واقيلا كنقول واقيلا دايرينهم غير على حساب عاشوراء ولا ما عرفتش. المهم لقيتهم في القطاني كذلك في الفاكهة، صراحة عجبوني دوك اللعيبات، كون كانوا فيهم الصغار كون شريتهم ليها، هما ديال القطانه البنات. ايوا صافي، ضربنا دويره خفيفة وتقدينا. المهم تقدينا صراحة غير شوية السقاطه وشي حاجات خاصيني للدار. صافي، هنايا طلعنا الفوق، كيعجبني هذا الفوق نطلع ليه، فيه غير الماعن وفيه الاثاث و les décorations و l'électroménager. صافي، هنايا البنات راه كنشوف هادو مع خاصاني هاد la clim، وكنشوف صراحة واش كاين شي promotion، ولكن لا ما كاين والو، كاين غير داك التركيب ديال الشهر. صافي، هنا كنا كنقلبوا على العشانه، بغات حتى العشانه صدقنا ما خديناهاش. دينو هاتي دينو هاتي غير بيسمس. صراحة نسيت البنات ما صورتها معكم. المهم بالنسبة لل promotion مرجان فيه ال promotion غير ديال داكشي ديال البحر، la piscine وديك ال parasol. صافي، هذا ما كان البنات. صافي هبطنا. ايوا صافي البنات، وكي قلت لكم خديت لولدي غير هذوك الالعاب ديال البحر، وخديت ليه واحد combine ديال العومان، غادي نشاركو معكم من بعد البنات. صافي، هادشي اللي كاين. هنايا النهار الثاني فاش كانت عندي اختي النيت، قلت لها والو نديو الدراري لهاد الساحة، كتعجبني فيها حتى هي الالعاب وفيها داكشي بحال السيرك. صافي دينا الدراري ولادنا لعبوا مزيان صراحه، دوزوا واحد 3 ايام زوينه، لعبوا شبعوا لعب. ايوا هذا ما كان، هكا داز النهار البنات. كنتمنى الفيديو ديالي ينال الاعجاب ديالكم، وتخليو لي les likes و les commentaires ديالكم والتحفيز باش ان شاء الله نعود نشارك معكم بحال هكا، والله يعاوننا ويعاونكم. ما تنساوش البنات les commentaires عافاكم البنات باش les vidéos ديالي يطلعوا، حيت القناة راها ميته عندي مع كنحط كنعيا صافي.